ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال الذين جبريل يا رب من تحت الكساء. فقال عز وجل اللهم أهل بيت النبوة ومازن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالوها وبنوها. اللهم صل على محمد. فقال جبريل يا رب أتذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي ولا يخيرك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مطية ولا خمر منيرة ولا شمس مزية ولا فلك يجري ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وخدتنا لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال لأبي إن الله قد أوى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبرني ما جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالخلق واصطفاني بالرسالة نجي ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي من شيئتنا محبين إلا ونزلت عليهم الرحمة ووفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال علي نظام الله فزنا وفاز شيعتنا رب الكعبة. فقال النبي ثاني يا علي والذي بعثني بالأخ نبي واصطفاني برسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمل شيئا ومحبين وفيه مهموم إلا فرج الله همه ولا مغموما إلا كشف الله همه ولا طالب حاجة إلا أخذ الله حاجته. فقال علي نظام الله فزنا وسويدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسويدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأخ محمد وأنت المحمود وبأخ علي وأنت الأعلى وبأخ فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبأخ الحسن وأنت المحسن وبأخ الحسين وأنت خديم الإحسان وبأخ الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اطل للقبور السرور. اللهم اغن كل فقير. اللهم اشف كل جائع. اللهم اكس كل غريان. اللهم تضين كل مدين. اللهم فرج كل مكروه. اللهم ارد كل غريب. اللهم فك كل اسير. اللهم اصل كل فاسد من امور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اصد فقرنا بقناك. اللهم غير سهالنا بحسن حالك. اللهم اضي عنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى محمد. محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. جعفر صادق के शान में नशाद समाप्त करना है.
अब जाफर सादिक आते